Aşkım bugün çok aradın beni. Bir sürprizim var demiştin. Hayırdır, ne var? Evet güzelim. Bugün çok özel bir gün. Buyurun aşkım. Aa, Bu bu ne? senin için. Gerçekten mi? Evet. Ay, çay mı? Çok güzel. Hem de en sevdiğim markadır. Öyle mi? Teşekkür ederim canım. Hadi çay içelim. İçeceğiz. Bakar mısın? كأنه تأخر شوي. هاي. أهلا حياتي، كيفك؟ أهلين أهلين عمري. خير، شو في؟ قلتي لي تعال ضروري. شو بك؟ ما في، كيفك يعني؟ شو أخبارك؟ كيفك؟ شو أخبارك؟ تمام الحمد لله. إيه؟ شو في ما في؟ شو هاد؟ شو في؟ شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد؟ شو هاد اللي عملتيه؟ وين شو عاملة؟ شو هال make up؟ شو هال؟ ليش حاطة make up زيادة؟ لا أنا هيك بالعادة بتمكيج يعني، ماني غريبة، شبك كل يوم بعمل هيك وبشوفك. ها بس اليوم هيك ريحة البرفان عم بوصل لهون، أنا من هنيك عم شم ريحة، عم بقول ريحة مين هاي؟ طلع ريحتك أنتي؟ برفان؟ بتعرفني إني بتحسس من البرفان وما بحط برفان. ايه شو الموضوع؟ شو الموضوع؟ بسرعة اختصري. شبك ليش عم تحكي معي بهي الطريقة؟ إيه؟ لك مو انت امبارحة انا دقيت لك على التليفون، ليه ما رديتي؟ ايمت امبارح؟ امبارحة بالليل. ايه دقيت لي الساعة 10 تماما، انا على الساعة 10:05 رديت عليك لاني كنت بالمطبخ عم اجلي الجليات، فخلصت ورديت عليك. ايوه. شو بك انت حاسك بدك تخلق مشكلة كأنه؟ انا؟ ايه. ما عم بخلق مشكلة، بس انت مانك عرفانة حالك شو عم تعملي، شي عم تقول لك ما بتردي، شي حاطة make up، بتعرفين ما بحب ال make up انا هيك. انت حلوة شو ما كنتي، بس ليش حطي كل هالقد make up؟ ليه؟ يعني هي حركات الشباب مو علي، تهرب بعيد الحب. ماشي. شو صار ليش؟ لا ولا شيء. عمين عم تطلعي؟ ما في حدا ذاتا بالكافيه. المهم هلا خلص روق روق، بسيطة هلا بمسح المكياج مع مين حاطة. المهم مانك متذكر شيء؟ شو بدي اتذكر؟ ايه والله تذكرت. شو؟ لما شو راحت من بالي؟ شو؟ لا تواخذيني كثير ها؟ شو؟ كثير عن جد عن جد بعتذر اني نسيت هال لا عادي بعرف بتنسى كثير، بس عادي مو مشكلة. شو؟ نسيت نسيت حط تليفوني على الشاحن. فاضي والله، شو والله بكون عم تقول لي؟ انا شو بدي تفضل. حط تليفونك على الشحن قلت لي. طيب يمكن انت صاير تنسى زيادة هالايام. في شيء ثاني تذكر؟ يعني بهذا الشهر بصير شهر شباط. ها؟ هذا الشهر شهر شباط في مناسبات وهيك سوا اثنين ما بتذكر هيك شغلات انا. شو قلتي؟ شو؟ هدايا؟ ايه مو قصدي هدايا، قصدي مشان نحتفل بالفالنتاين. شو؟ نحتفل بالفالنتاين. عيد حب قصدك؟ ايه عيد الحب بالعربي احكي لك. لا حما لا حما. شو؟ لك مو حرام؟ لك انت بتعرفي انه عيد الحب حرام، مو قلنا عيد حب، شو عم تحكي انت؟ حرام حرام. شو بك لك لمين عيد الحب؟ عيد الحب لا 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 ما قلنا حرام، هذا الشيء حرام. هلا صرت تعرف بالحلال والحرام، بس الحق مو عليك، حعلي بقى يعني معك لهلا. حبيبتي تعي تعي شوي.